نتواجد اليوم في هذا الحفل الرمزي على شرف هؤلاء الشباب والشابات الذين شاركوا في هذه الألعاب الفعاليات وألعاب البحر الأحمر المتوسط كشباب متطوع، والذين مثلوا ولاية جالنا وشبابها أحسن تمثيل. ورحمة الله. أنا اسمي صالح بلال، متطوع من ولاية قالمو. شاركنا يعني في هذا الحفل ولا العرس يعني الرياضي في ألعاب البحر الأبيض المتوسط تبع 19 في وهران، حيث أننا يعني التقينا بأزيد من 500 متطوع من مختلف الولايات. كانت يعني رحلة كما يمكن أن أقول شيقة متعبة مميزة، يعني تكونت به جهودات ويعني كل تكاتفنا مع بعض لإنجاح هذا العرس. إن شاء الله أننا والأهم من ذلك أن التقينا برياضيين من متطوعين مختلف كما قلت الولايات، رياضيين دوليين كذلك. هذا من أجل الاحتكاك ومن أجل يعني التنوع الثقافي يعني الرياضي. إن شاء الله تكون هناك يعني فرص أخرى باش نقدموا معنا ونقدموا الأفضل لبلدنا. شاركت في الألعاب البحر الأبيض المتوسط كمتطوعة عون ملعب. كانت مشاركة بزاف مليحة في هذه الألعاب، وكان مبادرة مليحة ونشكروا يعني، والحمد لله فاتت الألعاب البحر المتوسط خير وعافية يعني. وهذه هي، ونشكروا السيد الوالية كي كرمتنا على يعني التعب تاعنا والجهد اللي درناه. نحن اليوم هنا في التكريم الذي حظينا به من طرف السيدة والية ولاية قالمو، اللي نشكرها يعني لهذه المبادرة. وإن شاء الله يعني راح تكون كاينة هناك مبادرات أخرى إن شاء الله من هذا النوع، ونحن فخورين يعني بشاركتنا حتى ولو بصفة متطوعة في هذا النشاط الذي نعتبرها يعني واجب لكل شاب يعني أنه يقدم هذه البلاد بأحسن صورة. والجزائر يعني أثبتت يعني أنها قادرة على تنظيم جميع أنواع المبادرات وجميع أنواع التظاهرات الدولية منها والعالمية، وإن شاء الله مزيد من النجاح إن شاء الله للجزائر. وشكرا جزيلا. ليصلكم كل جديد اشتركوا في قناة الخبر على اليوتيوب، ولا تنسوا تفعيل الجرس.